الأفضل نيوز والأفضل تي في. بإمكانيات محدودة وموارد بسيطة، استطاع ابن طرابلس الشاب كرم شمة ابتكار روبوت ضخم ليؤكد أن الشاب اللبناني قادر على الإبداع وتحويل الأفكار إلى واقع حتى في أصعب الظروف. اسمي كرم شماع، عمري 29 سنة. فكرة الروبوت بلشت من حلم من لما كنت صغير. كنت امرق شوف الهيكل تبع هذا الروبوت موجود على منطقة التل لشخص اسمه نصر ملوك، وجه له تحية كتير اكيد. مرت الايام والحمد لله قدرت اشتريت منه الهيكل. كان هو معمول بشخصية جراندايزر، وانا كان حلمي انه انا يكون عندي اوبتيموس برايم. اكل معي شغل تقريبا سنة وثلاث اشهر حتى خلصته. الروبوت هو عبارة عن شخص بيقدر يطلع يتحكم فيه كمان، ما بس روبوت يعني جامد، يعني بيقدر يمشي فيه، بيقدر يحرك له ايديه، يحرك له خصره. طورناه حتى خليناه يقدر يمشي، يقدر يحرك ايديه، وحتى التم بيتحرك، راسه بيتحرك. يعني روبوت يعني ببقى لسه شوي صغير بيصير على الذكاء الاصطناعي، بعد شويه امكانيات يمكن يوصل على الذكاء الاصطناعي الروبوت. كانت الفكره انه يعني ارجي العالم انه شو هو يعني الشاب اللبناني عن جد بلبنان شو قادر يعمل. برغم التحديات وقلة الموارد، يثبت كرم أن الإرادة والشغف قادران على تحويل الأحلام الطموحة إلى واقع ملموس، وأن الشاب اللبناني هو قدوة للابتكار والإبداع. من شمال لبنان وتحديدا من طرابلس، جنى سويد، الأفضل نيوز والأفضل تي في.